كان عندي 15 سنة وقت ما كل ده حصل. كنت عايش مع أهلي في بيت كبير. كنت ابن عيلة غنية وأنا كنت ابنهم الوحيد، وأهلي كانوا بيحبوني جدا ومدلعني، مش مخليني محتاج أي حاجة. كنت قريب جدا منهم، مفيش يوم بيعدي من غير ما نقعد نتكلم ونضحك مع بعض. بس في ليلة واحدة غيرت كل حاجة. اليوم ده كنت في حفلة عيد ميلاد صاحبي، وأهلي جم علشان ياخدوني بالعربية. وإحنا راجعين والدي حب ياخد طريق مختصر. الطريق ده كان في وسط غابة، الدنيا كانت ضلمة. وإحنا ماشيين بالعربية فجأة ظهرت ست قدام العربية كأنها طلعت من العدم. والدي حاول يفرمل بكل قوته، بس العربية خرجت عن السيطرة وخبطناها. الحادثة كانت بشعة، الست ماتت في ساعتها، وكمان أبويا وأمي ماتوا. لحسن حظي إني فضلت عايش. بعد الحادثة دي حياتي كلها اتقلبت. فجأة لقيت نفسي لوحدي، مفيش حد جنبي، مفيش غير عمي ومراته اللي عايشين في بلدة تانية. الحقيقة كانوا طيبين ومعندهمش أولاد، وفرحوا إني أعيش معاهم، وفعلا أخدوني وربوني زي ابنهم. بس قلبي كان مكسور وكنت حاسس إني تايه. بيتهم كان بسيط جدا في منطقة نائية وسط أشجار، مفيش حواليهم جيران. المكان كان بالنسبة لي غريب ومخيف، وبالليل كان القمر هو مصدر الإضاءة الوحيد. رغم إنهم كانوا بيحاولوا يطمنوني، بس أنا كنت حاسس بالوحدة. بس مع الوقت بدأت أتحسن، وبدأت أتعود على المكان وعلى عمي ومراته، لحد الليلة اللي غيرت حياتي. الليلة دي كنت نايم في أوضتي، صاحت بالليل مفزوع. صحيت على حاجة واقفة في الشباك، حاجة مش طبيعية، غريبة. بالرغم من الضلمة بس قدرت أشوف ملامح بسيطة من الشيء ده. كانت واحدة ست لابسة فستان، شعرها أسود طويل، عينيها سودة تماما. كانت واقفة في الشباك وبتبصلي. تاني يوم حكيت لعمه ومراته عن اللي شفته، بس قالوا لي إن ده مجرد كابوس مش أكتر، لأنهم عايشين في المكان ده بقالهم سنين وعمرهم ما شافوا حاجة زي كده. بالرغم إني متأكد من اللي شفته. الليلة اللي بعدها كنت في سريري والدنيا ضلمة تماما، وكنت خلاص على وشك إن أروح في النوم. فجأة سمعت صوت خطوات جاية ناحيتي. في البداية افتكرت إنها مرات عمي دخلت الغرفة. ندهت عليها بس مفيش رد.
وبعدها شفت حاجة خلت الدم اتجمد في عروقي. فجأة صحيت على صوت بيقول لي اصحى اصحى. كان عمي ومراته بيصحوني وقالوا لي انت كنت بتصرخ بطريقة هستيرية. كنت مرعوب، حكيت لهم على كل حاجة. حسيت المرة دي انهم بدأوا يتوتروا لانهم كانوا شايفين الخوف فعلا في عيني. بعد ما كنت بدأت اتحسن حالتي بقت أسوأ من الأول، لدرجة اني ما بقيتش انام. كنت بخاف حتى اغمض عيني، حاسس ان في حاجة لو غمضت عيني هتنقض عليا. بقيت ساكت طول الوقت، صحتي بتتدهور كل يوم عن اللي قبله. لما شافوني في الحالة دي قرروا انهم لازم ياخدوني لدكتور نفسي. رحت للدكتور، وبعد ما شافني وفحص حالتي قال لهم اني بعاني من انفصام في الشخصية بسبب الصدمة اللي حصلت لي بعد موت اهلي، وكتب لي علاج قوي وقال لي لازم تاخد العلاج ده بانتظام. عمي ومراته بقوا ملتزمين معايا جدا في العلاج، وبيتأكدوا اني باخد الدواء في ميعاده. بس حالتي ما كانتش بتتحسن، بالعكس كنت حاسس ان حالتي بتزداد سوء كل يوم عن التاني. ما عدا العلاج الوحيد اللي كان بيهديني شوية هو اللي كان فيه نسبة مخدر، لأن كنت بمجرد ما باخده كنت بنام ما بحسش بحاجة، لحد الليلة اللي عمي تعب فيها. مراتي اضطرت توديه المستشفى في نص الليل، وانا كنت نايم فمرضتش تصحيني وسابتني لوحدي في البيت وقفلت عليا الباب. صحيت على صوت العربية وهي ماشية، قمت وحاولت الحقهم لكنهم ما سمعونيش. البيت كان فاضي. ساعتها حسيت ان الليلة دي مش هتعدي على خير. كنت حاسس ان الست اللي شفتها دي هترجع تاني. كنت في حالة خوف ورعب شديدة. بدأت أدور على الدواء، كنت عايز أخده علشان أهدى. قلبي كان هينفجر. دورت في كل مكان ملقتوش. افتكرت إنه ممكن يكون في أوضة عمي. جمعت شجاعتي واتحركت في البيت وفتحت أوضتهم. فضلت أفتش في كل مكان بس ما لقيتش الدواء، لحد ما قربت من الدولاب وفتحته. وهنا كانت المفاجأة الكبيرة. لقيت قناع الست اللي كنت بشوفها كان مرمي في الدولاب. اللحظة دي أدركت كل حاجة. فهمت إن عمي ومراته هما اللي كانوا ورا كل حاجة بتحصل لي. كانوا بيحاولوا يجننوني علشان يودوني مصحة وياخدوا كل الفلوس اللي أهلي سابوها لي. كنت على بعد خطوات في إني أقع في فخهم، لكن الحمد لله اكتشفت الحقيقة في آخر لحظة. قدرت أهرب من البيت واتصلت بالشرطة اللي جم وقبضوا عليهم وخدوا جزائهم، وأنا قدرت أنجو من الكابوس اللي كنت عايش فيه. بس اللي حصل لي ده فضل معلم في نفسيتي طول حياتي.